السلام عليكم. كبش بسم الله ما شاء الله، ما خلى من الزيان، ما خلى من la taille، ما خلى من الحلة تاع القرن، ما خلى من ال matière تاع القرن، من المفصل، من العراك. كبش تاع زمان يا رحمن، والسومه خير من الكبش والاخر ما يلحقش. شفتي لي rater l'occasion هديه، حق محمد ما بقى يزيد يلقى كبش كيفو من الاخر. واللي يحب يعيد ولا اللي يحب يربطه، كبش phénomène وغير زداس برك اخوتي. شوف شوفوا شوفوا كدا عندكم مشتوش كبش كيما دا، وبا ما نغلطوش الناس. مش هو مش حنا ديك او tampon تاع المواله. شوف او كلش واضح في الفيديو، غير اللي intéressé يا خاوتي يعيط لنا برك، غير ما كلحت وقته بينا، parce que حنا نحوسو على خبزه حليليه بركة شمه ودور، وبصحته اللي راح يديه ويتفكرني. هاي السلام عليكم. ودوك نخليكم ال numéro مكان سيدي عمار عنابه.